سورة البقرة وما أدراك ما سورة البقرة. مفتاح لتحقيق كل ما مستحيل. صدقيني لم أتمنى شيئا ودعوت الله به وقرأت سورة البقرة بنية الفرج، إلا وقد استجاب لي سبحان العزيز الجبار. أمور ظننتها مستحيلة تحققت، نجاحات تتوالى، علاقاتي مع الناس أصبحت متوازنة، وأصبحت أرى العالم مشرق. نصيحتي لك صديقتي أن تداومي على سورة البقرة، لن تندمين أبدا. أرى الكثيرين على مواقع التواصل الاجتماعي ينصحون بقراءة سورة البقرة يوميا لما لها من فضل وخير وتيسير أمور وغير ذلك. ما الفائدة من المداومة على قراءة وتكرار سورة واحدة دون باقي القرآن؟ أليس الفائدة من تدبر معانيه والعمل به كله؟ أول شيء قراءة سورة البقرة يوميا فقط، هذا يعتبر هجر لباقي القرآن وهذا شيء خاطئ. إذن الحل قراءة ورد من القرآن يوميا بجانب سورة البقرة. أما عن السورة فهي سورة المعجزات، وعن تجربة فعل عندما كنت في الصف الثالث الإعدادي كنت أتمنى أن أحصل على مجموع كبير جدا وأكون من ضمن الأوائل، وكان المنهج صعب علي نوعا ما. لم أهجر سورة البقرة كل يوم حتى لو في نوع من الإرهاق، وبعد قراءتها أدعو الله عز وجل بما أريد، وفعلا أصبحت من الأوائل على مدرستي ونقصت 7 درجات فقط، وهذه كانت معجزة البقرة معي، وبإذن الله انتظم على قراءتها مرة ثانية. وغير إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لنا إن تركها حسرة، وأيضا تطرد الشياطين من البيت وتنير العقول وتريح النفس من الهموم، وسبب للرزق فكل شيء. الحمد لله أقصى مبلغ الحمد، والشكر لله من قبل ومن بعد. أنا مداومة على قراءة سورة البقرة منذ فترة كبيرة بعد معرفتي بفضلها وعجائبها وفوائدها التي تعود علينا. شخصيا بعد شهرين من قراءتها استجاب الله دعائي، وسيتحقق دعاء آخر قريبا إن شاء الله. بالنسبة لفضلها فيوجد الكثير، تشفع لقارئها يوم القيامة وتظل عليه من حرارة ذاك اليوم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اقرأوا الزهراوين، البقرة وسورة آل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان، أو كأنهما غيايتان، أو كأنهما فرقان من طير صواف تحاجان عن أصحابهما. اقرأ سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. تقوم بطرد الشياطين من بيت من يقرأها، وتطرد الوسواس من نفسه. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، فإن الشيطان يفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة.